السلام عليكم خيوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم موضوع مهم بزاف، خاصة للناس اللي راهم حابين يبداو يخدموا على رواحهم، يربحوا دراهم سواء من الانترنت ولا من البيزنس بصفة عامة. كاين قاعدة بديهية لازم تعرفها وتخليها دائما في بالك، والقاعدة تقول: المال يوجد بوفرة بصح راحوا في جيوب الناس اخرين. يعني لو حبيت تربح دراهم لازم هذا الدراهم يجوا من الناس هذوك. السؤال اللي لازم تطرحه على روحك: علاش واحد يعطيك دراهم؟ هل راك تتخيل واحد يمد لك المال هكذا بلا مقابل؟ طبعا لا، الناس تعطيك المال مقابل قيمة، يعني لازم تقدم حاجة تستاهل باش هو يحط يده في جيبه ويمد لك دراهمه. هنا نجي لكلمة السر وهي القيمة، ودير عليها 1000 سطر. القيمة هي الحاجة اللي راك تقدمها للناس تحتاجها، تشوف فيها فايدة، تحل لهم مشاكلهم وتسهل عليهم حياتهم ولا تعلمهم حاجة. لو راك مبتدئ وماكش عارف كيف تبدا، مشوش، ماكش عارف واش تبيع ولا كيف تجيب مدخول، لازم تركز على هذه النقطة. واش هي القيمة اللي راح تقدر تقدمها للناس؟ مثلا واش ممكن تكون قيمة هذه؟ كاين بزاف خيارات، مثلا كورس تعليمي، تعلم برمجة، تعلم تسويق، او استضافة موقع، او أداة رقمية، او استشارة شخصية في مجال معين، او منتج ملموس، او كتاب الكتروني ولا حتى مطبوع، او ملفات جاهزة، او خدمات كتابة، تصميم، ترجمة، او برمجة، او جمهور. جمهور يعني تبني صفحات فيها متابعين او قناة يوتيوب وتولي هذه هي القيمة اللي تبيعها، مثلا تروج لمنتجات، دير sponsor وغيرها. المهم كاين مليون طريقة تقدم بها قيمة، وهذه القيمة تقدر تكون ملكك ولا تبيع حاجة تاع غيرك كمسوق بعمولة. الخلاصة، لو ما عندكش قيمة تقدمها مستحيل تجيب الدخل، مستحيل. الناس ما تعطيش دراهمها هكا، لازم تكون السبب، لازم تقدم لهم حاجة مفيدة. يعني قبل ما تبدا تفكر في الاعلانات، في ال trafic، في السوشيال ميديا، لازم تحدد واش راك تبيع، واش هي القيمة اللي عندك. بمجرد ما تلقى الجواب على هذا السؤال راك خطيت نصف الطريق. ونصيحة، ما تحقرش حتى فكرة، جرب، تعلم، طور حتى تلقى المجال اللي يليق بك. ومين تبدا الثقة وتقدم قيمة صح، الناس هي اللي تولي تجيك ماشي العكس. تذكر، الناس اللي ينجحوا ما عندهمش قدرات خارقة، الفرق بينهم وبينك هو انهم خذاو قرار وبداو. اليوم عندك فرصة ذهبية تبدا مشروعك بطريقة سهلة. باش نساعدكم في تطبيق هذه الافكار جبت لكم حزمة فيها اكثر من 25 مليون منتج رقمي ابداعي، كلها جاهزة تساعدك توفر الوقت والمال بسعر رمزي 9 دولارات فقط. ما تضيعش الفرصة، القرار اللي راح تاخذه اليوم يقدر يبدل حياتك غدوة. ما تبقاش متردد، استثمر في نفسك، خذ الحزمة وابدا رحلتك نحو النجاح اليوم. وتذكر القرار اللي راح تاخذه الان هو اللي راح يحدد مستقبلك. واش تنتظر؟ البداية راهي بين يديك، الرابط راهو في الوصف، ما تضيعش الفرصة. واذا عجبك هذا النوع من المواضيع ما تنساش دير j'aime، تخلي تعليق، وتبارطاجي مع الناس اللي راهم تايهين في بداية طريقهم. الفيديو هذا كان سريع باش ننبهكم على قاعدة بديهية فقط، وكان هذا الفيديو خصوصا للمبتدئين. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.